السلام عليكم. هذا سؤال في l'examen 2015. قالوا لنا عندنا واحد la grille، من بين les champs اللي كاينين في هاد la grille كاينه la ville. عندي bouton modifier. الا modifiيت la ville، ما خاص ت accepter لي que des caractères، ما ت accepter ليش les numéros، les symboles وهادشي. انا غادي نوريها لكم en général، من بعد نفوتو نديروها في la grille. Supposons عندي هذا هو le champ تاع ville، هادي bouton modifier. الطريقه الاولى اللي عندك، غادي تمشي ل boîte à outils، غادي ديرها بلاصيستو، ت glisser regular expression. اول حاجه تجي دير le control to validate، يعني غادي تطبق على هاد ال text box. Donc نختارو text box، من بعد غادي تقول له le message اللي غادي afficher في حالة اذا ما saisa des numéros، des symboles. نقول له انا ce champ peut accepter que des caractères. من بعد، واللي مهمة، غادي تمشي لهاد validation expression. هنا غادي دير l'expression régulière ديالك. اول حاجه باش نبديو l'expression régulière كنبديوها بشابو، كتقول له بلي راني بديت، انا بغيت des caractères، غادي نقول له من A Z minuscule. بغيتهم يكونوا majuscules، ماشي مشكل، نزيد له A Z majuscule. بغيت يكونوا 1 2 3، accepter حتى 100 caractères، نزيد له plus. ساليت l'expression régulière ديالي، ندير dollar. Donc نعاود، اول حاجه كنبدي، قلت له راني بديت بشابو، ساليت ب dollar. Accepter les minuscules ماشي مشكل، ولا ال majuscule plus، يعني من 1 حتى ل 40 caractères ماشي مشكل. من بعد غادي نديرو واحد ال couleur ديالها، مثلا نردوها rouge. Donc ن exécuter. إلا saisiيت des numéros، غادي يقول لي ce champ ne peut accepter que des caractères. إلا saisiيت le caractère، صافي غادي accepter. Donc هادي الطريقة الأولى. الطريقة الجوجة اللي عندك تخدمها بالكود. غادي نمشيو ل bouton modifier. أول حاجة غادي ن déclarer واحد ال bibliothèque using system.text.regular expression. من بعد غادي نجي ن déclarer واحد ال classe سميتها regex، نعطيها شي سمية. فوسط les parenthèses ندير واحد string ديالي هو l'expression régulière. قلنا بغينا اول حاجه كنبديو بشابو، بغينا des caractères من A Z، بغيناهم يكونوا majuscules، ماشي مشكل، ديرهم majuscules. من بعد plus، الا saisa بزاف ماشي مشكل. باش نسالي كندير dollar. Donc فوسط les parenthèses كن saisir l'expression régulière ديالي. من بعد غادي نقول واحد ال condition if r point is match مع من؟ مع ال text box. يعني في هذه الحالة قلت له إلا هداك الشيء اللي saisاه لي في la ville احترم لي هاد l'expression régulière ديالي، ها واش غادي تقول له: response مثلا point write، غادي نقول له bien modifié. الا ما احترمهاش، يعني else، يعني saisa des numéros، des symboles، غادي نقول له ce champ كدا كدا كدا. Donc الى جينا exécutينا، نفس القضية ديال l'assistant، des numéros غادي saisir لي ce champ كدا كدا كدا. إلا saisi des caractères، غادي accepter bien modifié. Donc هادي الطريقة الجوجة نتاع l'expression régulière. Donc هما كانوا قالوا لنا بلي هاد modifier كاينه في la grille. بزاف اللي مغاديش يعرف يدير هاد modifier في la grille، يعني فين غادي يجر المسائل وكذا. انا غادي نصيب، ما غاديش نعاود نكتب واحد la grille ون saisirها، راه عندي déjà واحد la grille هنايا نطبقو عليها هاد المسائل. ن supposer بلي هادي هي la ville. اول حاجه واش غادي تجي دير؟ خاص la ville ت convertirها template. غادي اللي ما راش م convertirها غادي يوطا هنايا، كاينه template كدا، ي convertirها باش ن personnaliserيو l'apparence ديالنا، يعني كيفاش بغينا. يخرج لنا داك ال text box. واش text box ولا نخرجو حدا شي حاجه؟ حنا غادي نجلسيو حدا داك regular expression. ثاني حاجه، غادي تجي le champ تاع la ville، modifier les modèles، غادي تهود ال ville، غادي تلقى هنايا edit item template. هادي تعني مين كنوضعو على modifier غادي يبان لنا text box. كون مبغيناش يبان لنا text box، مثلا يبان لنا calendrier، غادي نجرو calendrier هنا. غادي نجليسي هنايا هاد ال regular expression، نفس الخدمة بحال هكذا. غادي نعطيها ال message ديالي، غادي نعطيها control to validate text box، غادي نعطيها مثلا واحد ال couleur rouge، وغادي نعطيها validation expression. هادي هي المهم، l'expression régulière. نعطيها، بغينا غير les caractères كي قبيلة، A Z majuscule plus dollar. سالينا. من بعد fin. Donc الا جينا اكزيكوتينا، الا وطيت على modifier مثلا، هادي هي la ville، الا موديفيتها ب les numéros غادي تافيشا لي هادي، هما هكا راهم طالبين. الا سيزينا des caractères مثلا كازا غادي اكسبتيه. Donc voilà، هذا هو الجواب ديال هاد السؤال هذا. هما راهم قاصدين غير هاد ال regular expression، تعرفوا تجليسيوها وتخدموا عليها.